نفس الوقت كما تقول لك هيلا، ونحن زاد اليوم لازمنا ناخذ ال côté الاخر زاد. انا اليوم كمصنع وانا عندي investissement، شنو هو البديل؟ كيفاش يلزمني؟ donc يلزم فما اعاده هيكله، ممكن redéploiement par rapport لل démarches الكلها نتاع هال infrastructure اللي انا عملتها وكل. بس زاد انا ما نلقاش روحي اني نسكر انا. هذا هو السؤال، وذاك علاش بالحق يا ريت المصنعين تفاعلوا معنا. عايشكم، راهو الهروب ما عنده حتى فايده. ما فهمتش علاش في تونس عمرنا ما نتناقشوا على المواضيع هذيا. عمر راهو الموضوع يخصنا ويخصك، على خاطر اذا ممكن اليوم مش باش تكون بالحسنى، غدوه راهي باش تكون بقوة القانون معناتها وبدفع من المواطن. donc فرجاء انه المصنعين يتفاعلوا معنا، انه رئيس المنظمة ولا الجمعية يتفاعلوا معنا، حتى ان نسمعوا شنو ما les recommandations.